دابا هي نهار السبت، نهار السبت داز مع الوالدة والوالد، الوالدة واختي عمشوا تبعهم الحمام، خرج من قدام الباب، قالت لهم غنوصل عليكم. من هذيك اللحظة ما شفناهاش يومنا هذا. مشينا البارح لعند القضاء الأوسط، عند السلطه، ديكلارينا، داو معنا بحث. اليوم تا توصلنا بان راه السيدة راه ميته في نواحي الغرب، قاباس مصر. كاين بنت اختي خرجت بالتليفون ديالها، خرجت بالسلسلة ديال الذهب ديالها، بالخواتم ديالها ديال الذهب. المهم هادشي دابا، هادشي باقي ما شفناش حنا، ما كيتعداو لي عتي على اختي، راه خاصهم الموت، ولا عرفناهم حنايا راه لا حول ولا قوة الا بالله. هادو خاصهم الاعدام، هادو الاعدام. الا كانوا مستغل ال inDrive، مستغلينو كيديو بنات الناس تكرفصوا عليهم، الا كانوا يستغلوا الناس بهذا ال inDrive راه ماشي بعيد.